هذا ال message لهذوك الديوتيين، هادشي اللي وليت تشوفوا والله ما بقى ما يعجب بالله. واش بنادم نفسه بردت حتى للدرجة ولا تيبيع مرته اصاحبي؟ تيطلع مرته في السوشيال ميديا وتقول لك بيني صدرك، بيعي البنادم. عرفتي راه بزاف هادشي اللي ولينا نشوفو، اقسم بالله. فين هي الرجولة وهاديك الشهامه ديال الرجل المغربي؟ كان شي خاف على مرته عطل ما الشرجم. دابا ولا هو تيبينها في الواجهه، ولا هو اللي تيقول لها هاك زيدي. انا خوتنا على هادشي هذا و تيقول لها زيدي ديري، وجالسه هي ارحب يا اخي، كبس يا اخي، حبس. شومه والله العظيم. داكشي اللي ولينا نشوف والله ما تيبغي لا ربي العبد، اقسم بالله العلي العظيم. راه هادشي ولا تيضر في الخاطر اخوتي. اويلي اويلي، فين هي هذيك الرجل اللي كنتي كتقول لمراتك؟ فين هاد ال message هذوك الديوجين اللي تيبين مرته وتيقول لها زيدي باني في الشاشه، زيدي ديري؟ وكاين واحد النوع عاوتاني شنو تيدير؟ تيقول لك تيدير فلوغات هو ومرته. تحية الرجال، ها تنحيي الرجال، هذوك الناس اللي تيديروا فيديوهات وحماق عمرهم بينوا مرتهم. شوف، راه كاين بزاف ديال الاخوان في السوشيال ميديا ما عمرو بين لك مرته، ما عمرو بين لك اختو، امو ما عمرو بين. هذه هي مازال نقدر نقول لك هذوك من الافلام قصيرة وكتلقاو هذاك الشيء، واخا يبين لك مثلا مو يبينها بشوية محترم، مش يبين لك مرتو. راه حنا في واحد الزمان، زمن العجاب والله العظيم. اخوان، انا اللي بغيت نوصل من هذا المنبر كاخوكم مغربي وهزان النفس على خواتاتهم مغربيات، اختي هذاك لا تجوجي بيه ويدلك لك وحطك في السوشيال ميديا، ها جالس حدا امك وبوك وكيشوفوا فيك، غتشوفهم محترمه وتخرجي في الشارع تلقاي بنادم تيحترمك، احسن ما تدو بو كي دايرة هادي كدا هادي. انا اخويا انا نبيع مرتي على ول واحد جوج دريالات باش تعرف الفلوس ديال السوشيال ميديا راه ما دايما. كذب لك كاذب ويقول لك راه كتبقى دايما. شحال من واحد كان الفوق ولا شحال من واحد كان تحت ولا الفوقية غادا، معمر بنادم تيبقى زاكي. اجي وريوني هذوك les influenceurs الاولين فينا هما، كاع مشاو بحالهم. هذا هو المغزى من هادشي اخوتي. راه كاينه واحد الموجه كدوز منا صافي، كدوز ديك الموجه كتجي موجه اخرى، كيجي واحد العصر جديد عاوتاني، جبان واحد اليوتيوبر جديد واحد مالنا. انا باش نحط مرجي انا في الواجهة وكنقول لها كي نبين لها النص في صدرها، علاش؟ على ود باش انا طلع مع خليجي وقع ليا. باش تعرف واحد النقطه، ما كطلع هكاك راه كيجي بنادم تيزللها لك، هادي باش تكون على بال. بحال دابا وجاني اللي تيجيب صاحبو تيبقى يقول له غندير vlog مع مرتي وكذا وهادي، تقدر انت كتخرج هو تيزللها لك، هادي حاجة باينه. علاش؟ حيت انت كتوريها ما ديروش وكتقول لها شنو دير. حيت نهار تخونك ولا شي لعبه ما تجيش تخرج برا وتقول لهم خوتي راه اش طرا ليا واش طرا ليا واش طرا ليا. علاش؟ حيت انت اللي حطيتي راسك في هذاك الموقف وكتقول ها انا بغيت هذا الشيء، حيت ما بغيت الا كون ما بغيتي هذاك الشيء ما كنتيش دير. باش تعرف واحد الحاجة، عاوتاني كتخرج كتقول لا راه كتبسلوا لي على مرتي، تيديروا لي على مرتي. راه انت اللي في الاول انت اللي قلتي لهم هاي انا تنبيع مرتي. كون ما شتيش بينتها في الاول راه دوز من حدا بنادم راه ما كيعرفها. اما باش بنادم يعرفها على الاقل غيغوت لها فلانه كذا، ضحكت له راه تقدر تحل معاه راه يديها ولا شي لعب. افيقوا وعاقوا اخوتي، حيت هادشي اللي ولينا نشوفو اقسم بالله ما بقاتش يبشر بالخير. راه هادشي راه ولا تيخلع مشى مرة ولا جوج، ولا تيخلع في 300 مرة. اخويا اختي، الا كنت مثلا تحط راسك في هذا الموقف بلاش منه، سير ساعة وما ديرش هذيك الفعايل، حيت هذيك الفعايل راه ما معطياش للرجال. انا اللي بغيت نوصل من هذا ال message راه فاهم وبلا واللي تقرص يعاود لمو. علاش؟ حيت هو ديوتي، واللي متفق معايا راه هو اللي رويج، واللي متفقه معايا راه هي اللي بنت الناس، واللي تقرصات هي ديوتيه. ها باش تعرفوا خوتي ال message راه وصل.